بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو رقم 25 في سلسلة CSS واللي غيكون ان شاء الله خاص بالجيستيون دو فون. هذا الفيديو غيكون دسم واحد شويه، فصيروا معايا الصمت، غيكون بزاف ديال المعلومات. المسألة الأولى نتعلموا كيفاش نديرو ان كولور دو فون باستعمال باك جراوند كولر اللي ديجا استعملناها، غندوزو نتكلموا عليها باختصار. المسألة الثانية كيفاش نديرو ان ايماج دو فون باستعمال باك جراوند ايماج. غنستعملو اون بروبريتي في CSS سميتها باك جراوند ايماج، وغنستعملو اوتر بروبريتي غيساعدونا باش نتحكموا في لا بوزيسيون ديال ليماج وفي لي ديمونسيون ديالها وفواش بغيت ديك ليماج تبقى تتكرر ولا لا. الا نبداو بسم الله. وسط البادي يلا عندي واحد ديف هنايا، فغنجي CSS وندير ديف ونعطيها باك جراوند كولر. غنجي هنا باك جراوند كولر دو بوين ونعطي اورانج، ومبدئيا ما غيبان ليا والو. علاش؟ لان هاد الديف ما فيها حتى شي كونتوني. فاذا درتي باك جراوند اورانج وجيتي لاباج ديالك واكتواليزيتي ما كيبان ليا والو. لاحظتوا؟ باش تبان ليا غنعطيها لارجور و اوتور، فغندير ويت نعطيها 500 بيكسل وندير هايت نعطيها مثلا 250 بيكسل. اونجستري. الا جيت دابا لاباج ديالي غتبان ليا الديف ديالي، شوف هي بلورانج. بغيت نسونطريها غنستعمل المارجين، ندير مارجن، والمارجن اللي غنعطيها في الاول 100 بيكسل يعني الفوق والتحت، واغوش على دغوات نعطيها اوتو باش نسونطريها. هادشي ديجا تكلمنا عليه، قلنا الا عطيتي مارجن ليفت ومارجن رايت اوتو فكيسونطريها لك، وقلت ليه واحد 100 من الفوق بعد ليا و100 من التحت، فهو مبعد ليا من الفوق ب 100 بيكسل. لاحظتوا؟ بغيتي ما ديرهاش 100 بيكسل ديرها 10 بيكسل مثلا باش تبقى الفوق. شوف بعدا ب 10 بيكسل مزيان. اذا باك جراوند كولر كتطبق ماشي غير على البادي، كتطبق على اي اليمون بغيتي، فاي اليمون بغيتي تغير ليه الخلفيه ديالو كتستعمل مع باك جراوند كولر. ولا كولور هنا يمكن لك تعطيها بالطرق اللي تعلمنا فاش تكلمنا على كولر. الطريقه الاولى هي هذه، انني كنعطي اسم لا كولور. الطريقه الثانيه RGB ونعطي ثلاثه ديال لي فالور 150 250 50. الاولى كتمثل الاحمر، الثانيه كتمثل الخضر، الثالثه كتمثل الازرق. اونجستري هي لا كولور اللي عطاتني. الطريقه الثالثه بامكاني نزيد هنا لوباسيتي اللي كتمثل الشفافيه ولا لا ترونسبارونس وبيان لوباسيتي، وكنمثلوها بان فالور كتمشي من 0.0 حتى ل 1.0. اذا درت 1.0 يعني كنقول ليه توتالمون اوباك ما غيتغير حتى شي حاجه. اذا درت 0.0 يعني كنقول ليه توتالمون ترونسبارون فما غيبانش. الا درت اكتواليزي غتلاحظوا ما بقاش كيبان اصلا. الا درت ان فالور في الوسط مثلا 0.5 كنقول ليه الى امواتيي ترونسبارون شفاف بالنصف. لاحظتوا لا كولور ولات شفافه واحد شويه. نحيدها دابا، نحيد هاد الأ اونجستري، ها هي ترجع لا كولور كما كانت في الاصل. هذه لا ميثود الثانيه. لا ميثود الثالثه اون فالور اكزاديسيمال، فكندير دياز 1 2 3 4 5 6 باغ اكزومبل اونجستري. ها هي لا كولور اللي كتمثل داك 1 2 3 4 5 6 كون فالور اكزاديسيمال. بقات المسائل واضحه. ندوزو دابا لا دوزيام بروبريتي وهي باك جراوند ايماج. كاين اللي غايقول لي الا بغيت نزيد اون ايماج في الديف ديالي غنجي وسط الديف هنا وغنستعمل لا باليز ام جي ونعطي لو نون ديال ليماج. فغندير لاتريبي اس ار سي كما تعلمنا في اتش تي ام ال، وندير هنا لو نون ديال ليماج. وليماج ديالي راني حاطها في ان دوسي سميتو ايماج، ها هي تي اس دي اي بوان بي ان جي، ومخشيه وسط هاد لو دوسي هذا. فغنجي هنايا وندير لو شومان اللي هو لو دوسي ايماج سلاش وعاد لو نون ديال ليماج تي اس دي اي بوان بي ان جي، ونسد هنايا اونجستري. ولا جيت لاباج ديالي اكتواليزيت فهي كتلاحظوا بانت لي هنا، ولكن هذه راه ماشي ايماج ديال الخلفيه، هذا سي ان اليمون حطيته وسط الديف. واش تبان لكم؟ غنجي قبل من ليماج وندير ان باراغراف ونكتب هنا مون باراغراف اونجستري اكتواليزي. لاحظتوا ها هي مون باراغراف وعاد دار لي ليماج تحت منه. اذا هذه ما بقاتش ايماج ديال الخلفيه. باش تكون ايماج ديال الخلفيه خصها تغطي وهذا التكست يبان فوق منها. هذا هو من ايماج ديال الخلفيه، يعني ايماج كتكون في لو فون واي حاجه بغيت نديرها في لاباج ديالي كتبان فوق منها. هاد لا ميثود ما خداماش، فنحيد هادشي كامل. وكيفاش كندير ايماج في الخلفيه باستعمال سي اس اس؟ غنجي هنا وندير لا بروبريتي باك جراوند ايماج، ها هي دو بوين، وكندير هنا يو ار ال يعني لادريس ديال ليماج ديالي. فهنا
كندير لو شومان ديالها، فغندير عاوتاني ايماج لو دوسيي وندير tsdi.png دينا بوان فيرغول اونجستري اكتواليزي. عرفتي ها هي ولات دابا ايماج ديال الخلفيه، وها هي تكررات لاحظتوا شا، لان لي ديمونسيون ديال ليماج ما كفاوش باش نغطي الديف ديالي كامله فكررها. لاحظتوا واش بان لكم بان الايماج ديال الخلفيه هذه الا رجعت هنايا درت كونترول زد حيدت هاد ليماج هادي وخليت الباراغراف ديالي اونجستريت، شوف مون باراغراف فين جات من فوق ليماج، يعني هاد ليماج راه ايماج ديال الخلفيه في الظهر. واضح هذا هو الفرق ما بين هاد لوكا وما بين لوكا اللي كنا دايرين في الاول. حيد دابا هاد الباراغراف وغنجي للديف ديالي وغنكبر هنايا لا هوتور ديالها باش تبان لكم واحد المساله. غندير مثلا 400 اونجستري. فاش كتلاحظوا ليماج سو ريبيت فيرتيكالمون اوريزونتالمون. فيرتيكالمون هي كتعاود لما تقادات هي تعاود اون دوزيام فوا، اوريزونتالمون لا ميم شوز. هذا هو لو كومبورتمون باغ ديفو ديال هاد لا بروبريتي هادي. ايوا ولا بغيت نغيرو كنستعمل اون اوتر بروبريتي سميتها باك جراوند ريبيت. ها هي الوغ لي بروبريتي غنتكلموا عليهم، غنتكلموا على باك جراوند كل واحد. ديجا تكلمنا على ايماج، تكلمنا على ريبيت، هنا نتكلموا على دابا واتاتشمنت هي جاي معنا، وكاينه اون بروبريتي باك جراوند سايز وعاد باك جراوند بوزيشن. هادو هما لي بروبريتي اللي غنتكلموا عليهم. باك جراوند ريبيت وباك جراوند ريبيت كتاخذ 4 ديال لي فالور. قلنا باغ ديفو راه واخده ريبيت، هي هذه اللي كاينه هنا دابا. الا ما درتيش هاد لا بروبريتي باك جراوند ريبيت فراه اوتوماتيكمون كياخذ هاد لا فالور هادي ريبيت هي اللي كاينه. لا اكتواليزيت هنا ما غيتغير والو. لا دوزيام فالور نو ريبيت، يعني كتقول هنا ما بغيتهاش تعاود، شا كيدير هي اون سول فوا ما كيعاودهاش. الا بغيتها تعاود غير اوريزونتالمون فكنجي هنايا كندير ريبيت تيري اكس، يعني كنقول لي بغيتها تعاود غير اوريزونتالمون. لاحظوا هي تعاودت غير اوريزونتالمون ما تعاودتش فيرتيكالمون. الا بغيتها تعاود فيرتيكالمون كندير هنا ايكغيك اونجستري، فهي غتعاود غير فيرتيكالمون اوريزونتالمون. لا اذا 4 فالور قلنا. لا فالور الاولى ريبيت كتكرر اوريزونتالمون وفيرتيكالمون باش تعمر ليا ليليمون ديالي كامل. لا فالور الثانيه نو ريبيت ما كتكررش. لا فالور الثالثه ريبيت اكس كتكرر ليا غير اوريزونتالمون. لا فالور الرابعه ريبيت ايكغيك كتعاود ليا غير فيرتيكالمون. فانا مبدئيا غنديرها نو ريبيت. مزيان. لوطخ بروبريتي هي باك جراوند سايز، وهذه كتاخذ بليزيور فالور هنا. لا بروميير ميثود انني كندخل لها لا لارجور ولا هوتور ديالها بالبيكسل. كنجي هنا مثلا ندير 250 بيكسل 150 بيكسل اونجستري. شو ها هو ولا لي فيه هنا 250 بيكسل في 150 بيكسل. ولكن هاد لا ميثود عندها ان ديفو. شنو هو؟ الا جيت مثلا هنا درت 350 بيكسل لا هوتور اونجستري، شتي هو كيجبد لي ليماج راه ولات فيها هنا 250 في 350. ولكن هكا ما كنحافظش على لي بروبورسيون ديال ليماج ديالي. ليماج ديالك الا بغيتي تحافظ على الكاليتي ديالها خص لي بروبورسيون ديالها يبقى، ماشي تجبدها في العرض وتخليها في الطول ما مجبداش، او تجبدها في الطول وتخليها في العرض ما مجبداش. هكا كتخسر ليماج ديالك. هاد لا ميثود يفضل انك تجنبها، انك تعطي دي ديمونسيون هنايا يخسروك لي بروبورسيون ديال ليماج ديالك. ايوا الا درت غير 250 هنايا يعني عطيتو غير لا لارجور، فشنو غياخد في لا هوتور؟ كياخد اوتو يعني اوتوماتيكمون، يعني كياخد لا هوتور اللي غتناسب ديك لا لارجور باش ما يخسرش لي بروبورسيون ديال ليماج. سواء درتي اوتو سواء ما درتيهاش راه كياخدها هو باغ ديفو. الا درت لي 250 غيدير 250 هنا لا لارجور وغياخد لا هوتور اللي تناسبو. واضحه مزيان. اذا هادي لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود انا نستعمل هنا ان بورسونتاج. كندير مثلا 50%. فاش كنقول هنا بغيت ليماج ديالي تاخد النصف ديال لا لارجور ديال الديف، يعني الا جيت هنايا اكتواليزيت راه هادي واخده النص. وباش تبان لكم غنرجع هادي ريبيت اونجستري. جا هي تكررات دو فوا، هذا النص وهذا النص. واذا جيت هنا ودرت 25% فغتكرر 4 ديال المرات. لا خدات الربع خدات الربع خدات الربع وخدات الربع.
حتى وحافظت على لا هوتور اللي تناسب لا لارجور، لان هنا ما عطيش اون فالور. الا عطيتو مثلا اون فالور دات لي 50%، يعني كنقول ليه غتاخد الربع اوريزونتالمون وتاخد النصف فيرتيكالمون، فتا هكا غتخسر لي لي بروبورسيون د ليماج ديالي. لاحظوا شتا خدات الربع هنايا فداتو 4 المرات، وخدات النصف هنا فداتو 2 فوا، وإلا ما داتش هادي كياخدها اوتوماتيكمون بحال الا دات لي هنا اوتو، فكيحافظ على بروبورسيون ديماج ديالو وكيبقى يكررها شحال ما بغينا من مره. ولا ما بغيتهاش تكرر فيرتيكالمون نجي عاوتاني هنا وندير ريبيت غير اوريزونتالمون، يعني غير اكس. شا مزيان نرجع دابا ديك نو ريبيت وندوز هنا لا تخوازيام فالور اللي تقد تاخد. الوغ هنا يمكن تاخد دو فالور بري ديفيني وما غنشرحهمش اون ديتاي هنا، غير غنقول يمكن لا تاخدهم، غنخليهم تنجي لا بارتي ديال لا براتيك فاش غنبغيو نصايبو لي باج ديالنا، لان باقا جاي معنا واحد السلسله براتيك غنبقاو نديرو فيها غير لا كرياسيون ديال دي باج. قلنا دو فالور اللي ندير هنا كافر اونجستري، كتلاحظوا كيغطي ليا الديف ديالي كامله، ولا كونتين اونجستري حتى هي كيغطي ليا لا لارجور ديالي كامله. ودا بغيت تتكرر ندير ريبيت تما. اذا كونتين وكافر كنستعملهم الا بغينا نغطيو ليليمون ديالنا كامل. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ ما غندخلش في الديتاي لان غندوخكم، ولكن عقلوا بان يمكن لي انا نعطي كونتين ويمكن لي نعطي كافر. عقلوا عليها تتجي معنا ان شاء الله مستقبلا نشرحوها اون ديتاي. مزيان نرجع دابا لديمونسيون اوتو، نديرهم بجوجهم اوتو، يعني كنقول ليه خذ لي ديمونسيون الاصليين ديال ليماج ديالي. مزيان نجيو دابا الباك جراوند اتاتشمنت. غنجي هنا لا بروبريتي باك جراوند اتاتشمنت، وهاد الباك جراوند اتاتشمنت كتاخد جوج ديال لي فالور سكرول ها هي ولا فيكس ها هي. وباش نوضحو لو كومبورتمون ديالهم خصني نجي هنايا ونزيد ان كونتوني في الديف، فغندير دي باراغراف، غندير باراغراف مون باراغراف، ندير دي صود لين هنايا بي ار نكوبيها بليزيور فوا كونترول سي، نجي نكوبي هاد لا لين نقولها بليزيور فوا، يعني كنقول لك كتب لي مون باراغراف ونقص سطر عده مرات، عاود كتب لي باراغراف نقص سطر عده مرات، اونغيستري نجي لاباج اكتواليزي. علاش درت هادشي؟ هانتوما تلاحظوا بغيتو ينزل ليا لتحت، شا هاد السلايدر هادي بغيتها تبان ليا باش يبقى ينزل ليا لتحت. المساله الثانيه اللي غنغير هاد المسائل هادي غنديرها دابا في البادي، غتولي هاد ليماج خاصه بالبادي، فغنجي ندير هنا بادي ونحيد هاد المسائل هادي نخلي غير ليماج اونغيستري. هاكي ولات لاباج ديالنا، شتا ها ليماج في البادي وها هما دوك لي باراغراف وهاني كنزل. لاحظوا دابا انا غنهبط بالسلايدر ولاحظوا انا كنهبط، ها هما لي باراغراف كيبان لكم كيدوزو ولكن اش كيطال ليماج باقا في مكانها ما كتبعنيش، حيت داير لي هنا فيكس. هذا هو معنى باك جراوند اتاتشمنت فيكس، يعني بغيت ليماج تبقى في هذا المكان هذا. هبط انت شحال ما بغيتي تهبط ليماج غتبقى فيكس هنايا. الا درت لا فالور باغ ديفو اللي هي سكرول اونغيستريت اكتواليزي، لاحظوا دابا شي مع هادي كنزل ليماج كتبقى الفوق ما كتبقاش فيكس في ديك البلاصه ديالها، ما كتبقاش تابعاني. شتا اذا هذا هو الدور ديال باك جراوند اتاتشمنت. وإلا ما درتيش كاع هاد باك جراوند اتاتشمنت فباغ ديفو كتاخد سكرول، لا اونغيستريت و اكتواليزيت فسكرول. الا بغيتيها تبقى تبان خصك انت تسبيسيفيها فيكس هنا. شا وندوزو دابا لا كاتريام بروبريتي وهي باك جراوند بوزيشن. باك جراوند بوزيشن وغنحيد هاد الباك جراوند سايز اوتو صافي راه كتاخد لي ديمونسيون اوتوماتيكمون ما كاينلاش. وغنجي هنا ويمكن ليا هنا ندير جوج ديال الانواع ديال لي فالور. لا فالور الاولى نعطيه الفوق لتحت اغوش ادغوات اكسيتيرا. اذا بامكاني ندير مثلا توب ليفت، فاذا جيت لاباج ديالي اصلا اللي ما باغ ديفو راه كتكون الفوق اغوش، اذا انا ما غيتغير والو. الا جيت درت توب رايت
اونغيستريت مشات اليمين، اذا ولات توب الفوق على اليمين. اذا درت هنا بوتم يعني لتحت على اليمين اونغيستريت، ها هي كتلاحظوا ليماج ولات عندي لتحت على اليمين، ها هو تحت ديال لاباج ديالي. الى رجعت ودرت هنا بوتم ليفت يعني لتحت على اليسار اونغيستري، ها هي جات على اليسار. يمكن لي ندير هنا سنتر اونغيستري جات في الميليو و اغوش، وبامكاني ندير مثلا سنتر يعني غتسونطرا فيرتيكالمون اوريزونتالمون، هادي اوريزونتالمون هادي فيرتيكالمون. اذا هنا لي فالور اللي يمكن لك تلعب بهم هما سنتر ليفت رايت افقيا وعموديا توب سنتر بوتم، وكتميلونجيهم كدير مثلا توب ليفت. واذا درتي غير فالور وحده فكيفترض ان لوطخ فالور غتكون سنتر. فاذا درت هنا توب ولغيت هادي يعني كنقول ليه الفوق، وكيفترض ان افقيا غيكون في لو سونتر. ها هو دا هادي الفوق وافترض ان افقيا في لو سونتر. الا درت لي هنا رايت يعني كنهضر معاه على لالينيومون اوريزونتال، كنقول ليه كون على اليمين وما درتش ليه عموديا فين غيكون، فكيفترض انه غيكون في السونتر. فالا اكتواليزيت غتجي لهنايا هاد البلاصه اللي كنشيرها اكتواليزي، شفتوا هو جابو لي في السونتر فيرتيكالمون و ادغوات اوريزونتالمون. اذا الا سبيسيفيتي لي دو راه كيديك لذاك الموضوع ديالك. الا عطيتي لي وحده كيشوف هاد لا فالور هادي واش افقيا ولا عموديا. الا كانت افقيا فعموديا كيدور في لو سونتر، الا كانت عموديا فافقيا كيدور في لو سونتر. والا درت هنا غير سنتر فاني راه كنقول لي سونتر هادي افقيا وعموديا، فهو كيجيبها لي لو سونتر. كنتمنى المسائل تكون واضحه. المساله الاخيره قبل ما نديرو الخلاصه هي الا بغيت نزيد جوج ديال لي زيماج. الا مثلا عندي اون ايماج وحده اخرى بغيت حتى هي نزيدها، فكنجي هنا وندير فيرغول ونعاود نفس هاد الخدمه، كونترول سي نجي هنا كونترول في وندير هنا مثلا ليماج الثانيه. كنهز مثلا واحد ليماج من البيرو، نهز هادي ديال جافا ونجيبها نحطها وسط الدوسي ديالي. ها هي دابا الدوسي ديالي ولا عندي فيه اون ايماج هنايا سميتها جافا بوان بي ان جي. هي دابا هنا غنجي هنايا وندير جافا بوان بي ان جي ونجي هنايا وتا هي فيها ندير نو ريبيت. دونك راه كنفصل ما بيناتهم بفيرغول نو ريبيت. اذا هاد نو ريبيت خاصها هاد ليماج الاولى، هاد نو ريبيت خاصها هاد ليماج الثانيه، فاصله ما بيناتهم بفيرغول. الا بغيت حتى هي تكون فيكس فغندير فيكس ندير هنا فيرغول ومثلا ندير هادي في ليفت وندير هادي رايت اونغيستري. نجي لاباج ديالي اكتواليزي لاحظتي هو دار لي هادي اغوش ودار لي هادي ادغوات. كنرجع هادي سنتر مثلا الا بغيت، كتلاحظ هو دار ليا لو سونتر سوا فيرتيكالمون سوا اوريزونتالمون. اذا الا بغيتي تاجوتي اكثر من ايماج فيكفي انك تفرق ما بيناتهم بفاصله. ومادام درتي هنا دو زيماج اذا انت هاد لي بروبريتي هادو خصك دير دو بروبريتي الا بغيتي تسبيسيفيهم. ايوا واذا ما درتش هنا دو فالور فكياخذ هاد لا فالور هادي وكيطبق عليهم بجوج. اذا دابا نو ريبيت غنطبق عليهم بجوج. مثلا لو بغيت هادي تعاود فيرتيكالمون فغنجي هدايا وندير ريبيت ايكغيك انا غتريبيتا فيرتيكالمون. وبغيت هادي مثلا تولي سكرول غندير هنا سكرول اونغيستري اكتواليزي. فلاحظتوا هي كتعاود فيرتيكالمون. ولو كان عندي دو تكست وهبط هادي غتبقى فيكس في هاد البلاصه وهادي ما غتبقاش تبان لان استعملنا فيها سكرول. اذا الا درتي هنا بليزيور ايماج ودرتي هنا اون سول فالور فهاد لا فالور كتطبق عليهم بجوج. ولا بغيتي كل وحده تعطيها فالور ديالها فكتفصل ما بيناتهم بفيرغول فكيفهم بان هذه خاصه بالاولى وهذه خاصه بالثانيه. دابا الخلاصه لي بروبريتي اللي تعلمنا اليوم هما باك جراوند كالر وهذه كندير بها لا كولور ديال الخلفيه ديال اي اليمون بغيت ونعطي لا كولور بلي فالور اللي تعلمنا في كالر يا اما اكزاديسيمال يا اما ار جي بي يا اما انو. لا بروبريتي الثانيه هي باك جراوند ايمج وبها باش كندير ليماج ديال لو فون ديال ان اليمون ماشي غير البادي. اي اليمون بغيتي ترجع ليه لو فون ديال الخلفيه ديال اون ايماج كتستعمل في وسط منه هاد بروبريتي باك جراوند ايمج وكدير دو بوين يو ار ال ودير هنا لو شومان ديال ليماج ديالك. كانت اون ايماج عندك في لو سيت ديالك
يعني عندك ليماج محطوطه في لي دوسي ديال السيت ديالك فكدير لو شومان ريلاتيف هنا. كانت اون ايماج من الانترنت فكدير لو شومان ابسولو هنا اتش تي تي بي دو بوين وتجيب لو لين. ولكن الطريقه قلت لكم غير مفضله. كنتي باغي دير بليزيور ايماج كتفصل ما بيناتهم بيرغول فكيدير لك هاد لي زيماج بجوج في الخلفيه ويمكن لك تعطيهم من بعد لي بروبريتي ديالهم. لا بروبريتي اللي من موراها هي باك جراوند ريبيت وهذه بها باش كتجيري واش بغيتي اون ايماج تريبيطا سوا اوريزونتالمون سوا فيرتيكالمون سوا اوريزونتالمون اي فيرتيكالمون سوا ما بغيتيهاش تكرر باستعمال لي كاتر فالور اللي تعلمنا نو ريبيت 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 اكس و ريبيت ايكغيك. لا بروبريتي اللي موراها هي باك جراوند اتاتشمنت وكتاخذ دو فالور فيكس و سكرول. فيكس يعني فاش غتنزل باستعمال السلايدر هنا الا نزلتي هاد ليماج هادي غتبقى هنا ما حد كتنزل وهي محطوطه هنا. الا استعملتي سكرول ونزلتي هاد ليماج غتخليها الفوق ما تبقاش تابعك. البروبريتي اللي موراها باك جراوند بوزيشن. هنا ما ذكرتش واحد المساله اخرى انا عاد فكرتها دابا مزيان ملي كندير الخلاصه. شتي هنا يمكن ندير ليفت سنتر ويمكن نعطي هنا دي فالور. الا بغيت البوزيسيون ديال ليماج ديالي تكون في اون فالور فيكس فبامكاني مثلا هنا نجي ندير 100 بيكسل اونغيستري. الا جيت هنا لاحظتوا هي بعيده دابا ب 100 بيكسل على هاد الجهه هادي يعني كنقول لي بعد ليا ب 100 بيكسل على هاد الجهه هادي. واذا عطيتو حتى لا هوتور مثلا 100 بيكسل اونغيستريت اكtualiser فها هو بعيد كتجي لا دو بوين هذا لو بوين غوش ا اون او وكتبعد عليه لا لارجور ب 100 بيكسل ولا هوتور ب 100 بيكسل. الا درت ليه هنا مثلا 200 بيكسل فغيزيد ينزل واحد شويه لتحت. شا هي دابا 200 بيكسل هنا. اذا نسيت هاد المساله اعتذر انا ذكرتها دابا. اذا باك جراوند بوزيشن كنديرها بجوج ديال لي ميثود يا اما كنعطي دوك لي فالور بري ديفيني سنتر ليفت رايت بوتوم اكسيتيرا يا اما كنعطي دي فالور فيكس كوم سا. والطريقه الاولى مفضله. هادشي علاش نسيت انا هادي لان هادي دابا اذا كان كيخدم في ان نافيغاتور بلو بتي فراه ديما غتبقى هنا 100 بيكسل. اما الا درتي ليه ليفت فغيبقى ديما يمشي اغوش سواء كنتي خدام في ان نافيغاتور في البيسي ديالك او في مثلا في التليفون. يمكن لك تما تعطيه المارجين الا بغيتي يبعد واحد شويه ما تستعملش هاد باك جراوند بوزيشن. والبروبريتي الاخيره اللي كنا تكلمنا عليها هي باك جراوند سايز وبها باش كنعطيو لي ديمونسيون ديال ليماج ديالي وتكلمنا على لي فالور اللي يمكن تاخذهم. هكا نكونوا انتهينا من الفيديو. راه قلت لكم فيديو طويل زيروا معايا الصمته ما عرفتش زيروا الصمته ولا لا. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.